مرحبا أيتها الأمهات، كيف تجري المراجعة مع أطفالكن؟ الآن ركزنا معي جيدا. في هذا الفيديو سوف أعطيكن الطريقة المثلى بيداغوجيا لتعليم طفلك القراءة باللغة الفرنسية في سنته الأولى. إذا كانت هذه السنة سيدتي هي السنة الأولى التي يدرس فيها طفلك الفرنسية، هذا الفيديو موجه لك. تابعني. حسنا سيدتي، لديك هذه الجملة باللغة الفرنسية وأنت تريدين تعليم طفلك كيفية قراءتها. On dit c'est une phrase ou c'est un message. في الواقع هناك مرحلتان اثنان عليك القيام بهما. المرحلة الأولى تسمى mémorisation et compréhension، أي الحفظ والفهم. تقرأين الجملة بصوت واضح لطفلك في الأول. Nadine a beaucoup de jouets, des poupées, un robot et des cubes. تستطيعين إعادة كتابتي على السبورة إن لديك سبورة في المنزل. بعدها تطلبين من طفلك أن يقرأها معك ويعيد بعدك. مثال: Nadine répète Nadine. A répète A. Beaucoup répète beaucoup. هنا la répétition، c'est la répétition. الإعادة مهمة جدا حتى يتعرف طفلك على نطق الكلمات، كيف تنطقينها، كيف تقرأينها. إذن أيضا ثانيا لدينا mise en correspondance message image، أي تحضرين صورة تعبر بدقة عن الجملة وتفعلين هكذا. C'est Nadine. Nadine. Ce sont des jouets. Ce sont des jouets. Beaucoup de jouets. Beaucoup de jouets. C'est une poupée. Des poupées. Une poupée. Une poupée. Ce sont des poupées. Un robot. Des cubes. فهذا سيساعد طفلك على فهم معنى الجملة من دون اللجوء إلى تفسيرها باللغة العربية فهذا خطأ كبير. لذلك هذه الطريقة تساعده على ترسيخ الكلمات في ذاكرته بشكل أفضل. والآن بعدما انتهينا من مرحلة الحفظ والفهم، نأتي إلى المرحلة الثانية وهي مهمة جدا وتسمى analyse aux mots، c'est-à-dire comptage des mots qui composent le message، أي تقومين بترقيم الكلمات المكونة للجملة هكذا، ثم تطلبين من طفلك قراءة كل كلمة حسب الترقيم. مثال: lis le mot numéro 1 Nadine. Lis le mot numéro 3 beaucoup. Lis le mot numéro 7 poupée. أيضا lis le mot qui se trouve avant le mot numéro 3. Avant 3, il y a 2. Donc, le mot numéro 2, c'est A. Lis le mot qui se trouve après le mot numéro 4. On a après 4, il y a 5. Donc, le mot numéro 5, c'est jouer. أيضا, cherchez du mot qui manque, du mot caché. C'est quoi le mot caché? C'est jouer. وهذه تسمى jeu d'identification، أي يبحث طفلك أو يجد الكلمات ويقرأها، وتستطيعين أيضا أن تطلبي منه كتابتها على لوحته. مثال: écris le mot numéro 1, écris le mot numéro 11, écris le mot numéro 12. أخيرا découpage de la phrase en mots، obtenir des étiquettes mots. هكذا مثل ما فعلت، قسمت الجملة إلى كلمات وكتبتها على قصاصات هكذا. القصاصات تحتوي الكلمات المكونة للجملة. نادين، مثال A, le mot A, beaucoup ici, beaucoup، وهكذا. يرتب طفلك الجملة، يبحث عن الكلمات. مثال: أخفي كلمة جوي ويبحث عنها. بهذه الطريقة تترسخ في ذهن الكلمات بطريقة رائعة، ويصبح باستطاعته استحضارها وقراءتها بكل سهولة عندما يجدها في الكتاب، في ورقة، في الكراس. إذن هذه الطريقة اتبعها يا سيدتي، فهي طريقة
رائعة بيداغوجيا لتعليم طفلك كيفية القراءة لأول مرة باللغة الفرنسية. ثم بعد ذلك تأتي الحروف التي سوف أقوم بعمل فيديو من أجلها. انتظروني. شكرا على اهتمامكم. إلى اللقاء.